كي يقول لي مؤثر، هيا دوك امراة تقول لك في من راكي تاثري؟ يرحم والديكم، انا راني نهضر كاع مع المؤثرات الجزائريات. واش راكي تصنعي؟ كاين الرداءه وكاين المؤثر، يعني في الصح. بصح حنا ورونا واش تخدموا، تلقتوا الناس. ولات الصباح العائلة الجزائرية اللي كانت محافظة ولات نص الصباح تشوف واش تقول مدام ريبيكا ايتو. ربي يهديكم. انا نقول لكم انا الا قديم معليش تضحكوا عليا، انا ماشي الغبار اللي جابني. بصح نقول لكم حاجه، والله راه يجي وقته. انا نشوفوا دوكا قروب الساعه، شتا ما كاش. على بالي كل واحد راه يقول لك هذا حب يدير ال buzz، حتى المهابل ولاو يديروا ال buzz. دوكا يقول لك عنده نسبه المشاهده. يا خويا ربي يزيد لك، دوك كاع نولوا مهابل. بصح بيناتنا كاين حدود، ناس راهم يشوفونا مجالي من هنا. واحد زعما قطعوا له ال CV. انا نزيد نهضر في هذا الموضوع، خلونا متمسخير. قطعوا له ال CV، زعما قطعوا له ال CV، من بعد راح دبر خدمه، من بعد ولا خلاص دوكا دخل العولمه. انا نقول لكم حاجة والله العظيم، الكذب هذا كاين حدود. وحنا كجزائريين ماذا بينا نعاودوا نطلعوا هذا عام جديد يا خويا، معليش نبداو à zéro، بصح quand même بزاف. وكما يقولوا ربي يجيب الخير، والسلام.